نقول لك تفضل، ما دام تفضل. نتكلموا على التحكيم، تفضل نقدر نقول لك مونيا. حتى التحكيم في 2050 راح نشوفوا كوارث في الكان الجايه، لان تسمع انت ضد مدرب المنتخب الوطني. راح تقول لك تحكيم، راح يكون تحكيم arbitrage maison باتم معنى الكلمه، باش تشوف تا ناخب وطني تاع منتخب ويقول لك يسمى غير ما تتكلم، واحد فيكم ما يطمع، الكاس هذه راح تكون من نصيب المنتخب تاعنا، من المنتخب المغربي. يسمى دوك هذا راهو يعلم الغيب. انا شفت في 2019 منتخب مصر ما كانش يقول الكاس تاعنا، ومنتخب تونسي كان قوي في هذيك المرحلة ما قالش تاعنا، تاع الكاميرون واحد ما قال تاعنا. اول مرة نسمع ناخب وطني يقول لك غير ما كان تكسروا راسكم. المنتخب المصري كان مرشح في 2019. رقم واحد. كانت هناك نزاهة كبيرة في تلك المسابقه، خرج على جنوب افريقيا. باش واحد لو يهضر بهاد la confiance هذه، يسمى نقدروا ثاني نستناو التحكيم ولا راهم مليح دركا، في كان 25 25 راح يكون كلام اخر، وانا اعي ما اقول.